عمي أندوني شيء، لا تتعبين نفسك. المهم أن أنت الحين بصحة وبسلام. ما أدري شلون أرد لك الجميل كلكم. الحمد لله على سلامتك. أنا استأذن الحين لأن تضمننا عليها. لحظة. أنا تعبتك وياي وايد مشكور. هذا أقل من واجبي. والحمد لله على سلامتك مرة ثانية. ها دلال، شلونك ناصر؟ زين، ايش فيك؟ انا حابه اقول لك ان انا وايد اسفه على اللي صار امس. انت مجنونه تسوين السالفه بعدين تتاسفين وتردين تسوينها مره ثانيه؟ سمعيني دلال، ترى انت ما عرفتيني للحين. ناصر سمعيني، خلص كلامي اول. لا تحاسبيني على اي شيء طاف من يوم عرفتك لليوم. اذا انا مقصر بشيء قولي لي. لا مو مقصر.